نرجع دائما لل rendement des joueurs وال qualité اللي ربطها سي عبد الباقي بالرغبه وبالروح القتالية وبالانضباط. اليوم في ال football فما حاجة très importante نقولها، ممكن يعرفها سي عبد الباقي، ديتمار كرامر، le plus grand théoricien du monde: on doit se séparer d'un joueur qui n'a pas l'enthousiasme et le plaisir de jouer. انا نقول لك فما جوارات ils n'ont pas l'enthousiasme في l'Espérance، ils n'ont pas le plaisir زاد، فهمني؟ هذاك علاش المستوى نتاعهم تراجع تراجع. نبداو بال compartiment défensif. كيف تتكلم على ال charnière centrale وعندنا axial مزيان برشا كان يلعب بالكدا، حمدي معانا، هكا ولا لا؟ كيف يرخ واحد تكثر les fautes. احنا قاعدين نشوفوا في les fautes توقع في ال Champions League وفي ال championnat تاع تونس ديما تقع، حتى مع ال mi-temps الاول مع فريق شبيبة القبائل وهي équipe moyenne، هكا ولا لا؟ مع beaucoup de matchs ما نستحضرهمش توا. donc les fautes قاعدة تقع، معناها هنا فما rendement قاعد يرجع، قاعد يطيح. les deux arrières، بوشنيبه مرة الفوق مرة لوطا، بن حميده نفس الشيء. ال football en général c'est la récupération. اللي كان حجر زاوية في l'Espérance هو كوليبالي. كوليبالي il n'est plus enthousiaste، ما عادش عنده plaisir تاع الكره، يتمشى في الملعب، ناقصه يلبس كرافات ويتمشى في الملعب، تعدى بحذاه. نعرفوا c'est très important عملية استرجاع الكره في ال football، هذيك اهم حاجه. زيد على ذلك الجوارات اللي توجع نتاع قبل، البدري، الهوني. الهوني اليوم بعد 30 minutes، 40 minutes يعمل geste باش يفسخ واحد ولا اثنين، n'est plus الهوني نتاع قبل. البدري يهبط مرة titulaire مرة remplaçant. l'avant-centre اللي متعود دائما على un grand avant-centre، تكلم نيانغ على إيرام وكل شيء، مع احترامي لبن حموده. فما ناس تغشت عليك، قلت معناها تلك حدود الله، هذاك الشيء ذاك اللي مهم تاعو. وعلى مستوى تونس الكل on n'a pas des grands avant-centres، ما تلومش عليك نقول لك تلك حدود الله بن حموده، فهمتني كيفاش؟ ان شاء الله يتطور ونتمنى له الخير. انا نقول اجمالا في ال trois compartiments l'Espérance قاعدة تطلع، معناها il y a les fautes، فما برشا ثغرات، mais on peut pas boucher tous les trous في لغة كره القدم. منين تغطي من هنا تنجم تغطي من هنا، تغطي من هنا. donc ولات مطمع l'équipe تبدا حاضره اكثر وتؤمن بقدراتها وتقف مليح في ال terrain avec خلينا نقولوا récupération باهيه، organisation défensive. توجع l'Espérance، مستير وجعتها، باجا وجعتها، ال Club وجعتها، شبيبة القبائل خسرت وجعتها و et cetera وما زالت. و le gros problème c'est que الناس قاعدة تتفرج و les fautes قاعدين يتعاودوا وما فماش progression. انت شفت progression؟ شفت correction تاقع على مستوى الاداء تاع ال compartiment défensif؟ بالعكس، الغلط تتكرر. milieu terrain نفس الشيء. بن le meilleur joueur خلينا نتكلموا عليه، بن رمضان. بن رمضان نتاع السنوات الماضيه، انا نقول لك بن رمضان il a la tête ailleurs، مش نتاع عامين التالي. علاش؟ خاطر يحب يخرج، الموضوع نتاعو الاول والاخير دائما يحب يخرج. معناتها انت توا مهدي نفهم من لقى روحه في دوامه. لا، نفهم من كلامك معناتها الترجي الرياضي التونسي تقريبا كان معناتها كان نمشي بالتوجه c'est une équipe très moyenne. بشوي بشوي، ما نعرفش كان وجهه نظري. شوي بشوي، كان الترجي الرياضي التونسي équipe très moyenne، جمعتين التالي رابحه النجم الرياضي الساحلي، اليوم تلعب نصف نهائي كاس افريقيا، finaliste في كاس تونس، كانت elle enchaîne les victoires الترجي الرياضي التونسي. ما نعرفش وقت اللي كان الترجي نكمل مهدي، ما يصيرش نتفاعل معاك. باش كوليبالي احسن لاعب في البطولة التونسيه، ما تنجم لا تنحي له ال mérite هذا، لا انت لا غيرك. لا، كوليبالي السنة احسن لاعب. نحكي على برمضان. برمضان السنة احسن لاعب. اي، احسن لاعب، احسن لاعب. مش بالرمضان تاع عامين تالي. لا لا، بالرمضان السنه، بالرمضان. مش بالرمضان تاع سنوات. احسن الملاعبيه الموجودين في البطولة التونسيه، مش انا نقول. فيه بالرمضان واحد ما يعمل شيء. لا، نحكي لك انت اليوم معناتها finalement كانك حبيت تقول انه الترجي ما عنده حتى لاعب، لا على مستوى الدفاع، لا حراسة المرمى، لا وسط الميدان ولا الهجوم، كانه الترجي معناتها هو دليل النتائج سي شاكر. مش نتائج هذه، فترة نتاع اصابات. احسن ماتش. فترة نتاع اصابات نجم يتعداها غدوه الترجي ويربح مقابله ولا زوز في البطولة والمنافس نتاعو يخسر مقابله ولا زوز، عادي يصير. معناتها الترجي تولي تبدل الكلام نتاعك. ان شاء الله يكذبوني. يمكن انت مهدي تحكم على الترجي بالنتائج، معناتها النتيجة هي اللي تخليك بالنتيجة وبالاداء. الاداء sur le plan individuel، sur le plan collectif. في اعتقادي الشخصي جمهور الترجي نفسه غير راضي على هذا الحاجتين هذوما الزوز، وربما اقرب واحد لنا هو سي عبد الباقي. حاجة برك.